ابني تليفوني خربان، صلح لي اياه. الويسن اب ما عم بيشتغل. هاتي هاتي اشوف ايش به. هاتي دحشتيه في انفي. ايش بو عجب التليفون؟ ايش بو؟ ايوه في يضحك لها الشغلات. مشي حالي اليوم صلحت لك اياه. اهلين اختي، لك لا كنت اتصل عليكي بس تليفوني كان خربان. الله يحمي لي اياه لابني، مثل هدول اللي بهنكروا تليفونات. كان الويسن اب خربان، ثانيتين صلح لي اياه للتليفون.